انا وسامكس ما نجيب لكم شيء يفشل. اقوى مكناسه كهربائية موجودة بالسوق. مبدئيا هاي تقدرين تطوليها وتقصريها. باوع، هذا يقدر يكون هيك طولها، وتقدرين تخلين طولها بهذا الشكل. باعي لي الجمال، شوفي لي الفلاتر اللي موجودة هنا. تعال شوف لي هذا الفلتر. اذا اريد افرغها، مجرد بس افتحها من هنا، اشيل هذه القطعه، افرها وافتحها. شوفي لي الفلتر مالتها، يخبل وكلش مرتب ويحافظ على الماطور. تجيني على الفلتر الثاني، شوفي لي ضخامه هذا الفلتر اللي هنا. ها من هنا افتحها، شوفي لي سمك الفلتر مال الماطور، يخبل ومرتب. تجيكم 600 واط ونص لتر مالتها الخزان. هذا من هنا زر التشغيل، وتعالي باعي لي الشغل. شوفي لي هذا التراب، باوع، صلوات على محمد. شوفي لي السحب مالتها، شوفي لي السحب مالتها، عيوني شلون يخبل. باوعي لي الجمال. تجيني على شغله كلش مهمه، هذه حتى على الكاشي تقدرين تستخدميها. ليش؟ مجرد تضغطين على هذا الزر، شوفي لي شنو يطلع لك. ماسحات اذا كان اكو مي، فرشه مال فرشه، مال زوالي، مال carpet، تنظف لك اياها 100%. الماطور يجيكم 600 واط والخزان مالتها نص لتر، وما دام جاتكم من سامكس معناها يجيها كارت ضمان سنة كاملة من تاريخ الشراء، والضمان حقيقي بال serial number مال هذا الباكيت فقط. شنو منتظرين؟ سارعوا بالحجز قبل نفاذ الكمية والتوصيل لكل العراق.